لأني في هذه المسابقة التقيت بعباقرة من الأقران وأساتذة الأفاضل الذين جاءوا من المملكة والذين التقينا بهم في البلد هنا بلاد السنغال أرض تيرانغا، فاستفدنا منهم ولا شك أن بعضهم أيضا استفادوا منا. حياك الله أخي الكريم. حياكم. الله يحييك. تعرفني بنفسك ومن أي دولة؟ طيب، أنا الأخ محمد بارو من جمهورية مالي. ما شاء الله. نعم، متسابق مشارك في قسم السنة في مسابقة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ومتعه بالصحة والعافية وولي عهده. ما شاء الله تبارك الله. طبعا أكيد شعورك مختلف أثناء المشاركة في مسابقة تحمل اسم خادم الحرمين. ودي تعطينا يعني باختصار عن شعورك وأنت تشارك في هذه المسابقة. بكل صراحة أنا متشرف جدا وفخور بأن أكون مشاركا من المشاركين الذين شاركوا في هذه المسابقة التي تحمل اسم خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان حفظه الله ومتعه ورعاه ومتعه بالصحة والعافية. لأني في هذه المسابقة التقيت بعباقرة من الأقران وأساتذة الأفاضل الذين جاءوا من المملكة والذين التقينا بهم في البلد هنا بلاد السنغال أرض تيرانغا، فاستفدنا منهم ولا شك أن بعضهم أيضا استفادوا منا. فهذه مفخرة تكتب وتعتبر لصالح هذه المسابقة وللقائمين عليها. ما شاء الله تبارك. إن شاء الله. المسابقة تنفذ بقيادة معالي وزير الشؤون الإسلامية، كيف رأيتم التنظيم والوزير الدكتور عبد اللطيف يتابع أعمال المسابقة وتنفيذها وبشكل مباشر؟ طيب، فيما يتعلق بهذه النقطة بالذات أوجه باقات شكري وتقديري إلى معالي الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ على تنظيمه لهذه المسابقة. فبكل صراحة أنا أرغب وألتمس منه أن يكثروا من مثل هذه. هم لهم جهود جبارة، نراهم ينظمون مسابقات أخرى تقام في دول أخرى، لكن ليزيدوا في مثل هذا لأن به يستقبل الشباب إلى تعليم السنة وكتاب الله عز وجل. فكل الشكر والتقدير له ولطاقمه ولكل أفراد المملكة، والشكر لكم أيضا كمستقبلين لنا ومنظمين لنا وأهل اللجنة أيضا، لجنة القرآن ولجنة السنة. كل الشكر والتقدير لكم، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم جزاء أوفى. آمين ويجزاك خير. شرف صراحة لنا خدمتكم، وبإذن الله يعني رسائلكم هذه تصل إلى معالي وزير الشؤون الإسلامية بإذن الله، بحكم أنه هو المشرف على المسابقات الداخلية والدولية. أدامه الله ووفقه. في قسم أو في قسم السنة النبوية. نعم. ودي بما أن كانت مشاركتكم تذكرون لنا أحد الأحاديث اللي يعني في هذا المقام. طيب، أنا شاركت في قسم السنة الفرع الثاني في حفظ مختصر صحيح البخاري. مما أذكر من الأحاديث أحاديث كثيرة جدا، أكثر من 1000 حديث ما شاء الله. لكن أبدأ بما بدأ به الإمام البخاري. قال: كتاب الوحي، باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وقوله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح من قبل. قال علقمة بن وقاص: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يا أيها الناس، إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية: العمل بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله
فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها وفي رواية يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا الحديث حديث عظيم جاء عن طريق فرد إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، هذا الذي افتتح به البخاري. وقد أشار الشراح إلى أن هذا الحديث دليل كبير على أن السنة وحي كما القرآن وحي، لذلك قرأت عليكم هذا الحديث. جزاك الله خير. آمين آمين آمين. شعورك؟ نعم. وغدا هو اليوم الختامي صحيح لإعمال مسابقة خادم الحرمين الشريفين، وبعدها سيكون إعلان تصفيات أو الأسماء النهائية. أيوة. أحتاج شعورك في هذه اللحظة. بإذن الله نحن شاركنا والأمر بيد الله سبحانه وتعالى. المسابقة كانت حادة بين أبناء القارة، إذ مسابقة كهذه تجمع بين 53 دولة، هذا شيء يخاف فيه، لكن رجاؤنا في الله عظيم. رجاؤنا في الله عظيم، ونحن أدينا دورنا صباح اليوم، والحمد لله كانت الأسئلة على ما يرام. وأسأل الله لكم التوفيق. آمين يا رب. شكرا لك.